هنايا كيف روحت لدار اهلي، حبينا نعملوا ماكله بدويه نطيبوا فيها. انا قررت باش نذوقهم المطبقة متاعي، خاطر بعد ما خرجت الغربة تحسنت فيها، وخالتي قالت لي مالا علينا وعلى العجين، انت مطبقه تعملي وانا نعمل الفريكاسي. شوفوا شوفوا محلاها، رهيفة جويدة. إذا تحبوا الوصفة أنا مصورة déjà vidéo، تو نهبطه لكم كيفاش الوصفة كاملة نطيب فيها. هذه خالتي هوني bien sûr تتحدى فيا، عملت الفريكاسي، العجينة طرية محلاها، خير من اللي يبيعوا فيها البرة. والوصفة سهلة على الآخر، سهلة، طن وهريسة وعظام وزيتون ومعدنوس وشوية بصل حسب الطلب. وهوني رافائيل ما ياكلش الحار، خاطر متبقى حارة، هريسة حارة، عملنا له خبيزة شباتي على متبقى مخلطة مشخشخة مروبة ومعاها.